بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نخلص مشروعنا بديفليكس. في المحاضرة السابقة تعلمنا كيف نقسم اللي أوت باستخدام ريفلكس، وعملنا اللوجو والنافيجيشن والإيمج والإنفو والأسايد والفوتر. في البداية بدنا نبلش بالفوتر، هي أسهل واحدة. لو إجينا هون فأنت عندك الكوبي رايت باور باي محمد السيد، هي راح نبلش فيها أول إشي. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. هنا في الفوتر بدي أكتب مثلا H2، واحكي له هنا and copy، بعدين power by محمد السيد. تمام، بدي أخليها أول إشي في المنتصف. كيف؟ راح نيجي على الستايل، إني أسكر لك الإكسبلور، راح أنزل لتحت وهي الفوتر. جميل، الهايت قلنا 70، الباك جراوند كلر بلاك، الكلر أبيض، وبدي أخليها هون ديسبلاي فليكس، والديفولت إلها رو. هون راح أستخدم الجاستيفاي كونتنت وأخليها سنتر. سيف، ممتاز. بس كمان بدي أنزلها لتحت. هسا أنا قدرت أجيبها في المنتصف، لكن برضو بدي أنزلها لتحت. الجاستيفاي كونتنت هو اشتغل على المين أكسس، بدي أشتغل على الكروس أكسيوس. برافو عليك، align items، وهون شو بحكي له؟ سنتر. هيك أنا وسطتها في المنتصف. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. تعال ننتقل هسا لللوجو والنافيجيشن اللي هو راح يكون داخل الهيدر. هسا أنا عندي في الهيدر هون أول إشي عندي اللوجو نيم هو انجينيرك محمد السيد، وفي عندي أنا هون النافيجيشن هي الهوم والتشانل والأباوت. تعال نبنيها. موضوعها جدا بسيط. أول إشي في الإندكس شفت النافيجيشن، احذفها وبدنا نضيف هون لينك. أنا ضفته بشكل سريع. راح يكون في عندك الهوم والشانل والاباوت اس، وفي عندك هون كلاس اكتف. كلاس اكتف انه بده يكون عندك الهوم دائما مختاره، واللوجو هون راح نشطبها واكتب انجينيرنج محمد السيد. سيف. هيك امورنا تمام 100%. تعال نروح على الستايل. اول اشي بدي اخليهم في المنتصف. انت عارف انه الهيدر هو البيرنت، واللوجو نيم والنافيجيشن هم الاطفال، فباستخدام الالاين سيلف بحكي له هون سنتر، صارت في المنتصف. وكمان النافيجيشن نفس الاشي، align سيلف، برضه بحكي له سنتر. ممتاز. هسا الباك جراوند راح اخليها شفافة، ما راح احذفها. وكمان النافيجيشن نفس الاشي شفافة. واللون الاخضر برضه نفس المبدأ. طب اللون الاحمر من اجا من الكونتينر اللي هي الاب اساسي. هيك الموضوع صار اوضح اكثر. مبدئيا بدي اجي هسا على النافيجيشن. النافيجيشن بدي اجي على اللينك، بدي احكي له نافيجيشن لينك، وهاي كل براكت. اول اشي بدي اشيل الخطوط اللي هي الاندرلاين. تكست ديكوريشن نون، علمتك اياها سابقا. هيك شلنا الخط اللي كان تحت لهم. كمان بدنا نخلي اللون اسود، كيلو كلر. خلينا نحكي مثلا هيكسا كلر اسود. ممتاز. بدي اعطي مساحات بيناتهم. بدي احكي له هون بادنج 10 بكسل من كل الجهات. بتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. بعد هيك كمان بدي أعطي فونت سايز، بدي أحكي مثلا 20 بكسل. سيف. هيك صار أوضح، ممكن نكبرهم شوي، يعني مثلا 25. هيك ممتاز. صاروا كثير كبار صح؟ خليها 20.
20 أفضل. بعد هيك بدي أعطي هوفر لللينك. بكل بساطة بحكي له نافيجيشن لينك هوفر، هي إيش؟ سودو كلاس صح؟ بعد هيك كل براكت وبحكي له هون الكلر راح تكون جرين. بعدين الفونت سايز راح تكون 25، ممكن خليها 22 بكسل. يعني أول ما أوقف على مثلا الهوم الخط بكبر. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. متذكر الأكتف دوت أكتف؟ هتقول نسيتها، إيش هي الأكتف هاي؟ لو إجينا هون على الإندكس أنت هتتذكر إنه الهوم ضفنا لها كلاس اسمه أكتف. هذا الأكتف سوري هذا الأكتف بدنا نخلي اللون دائما يكون أزرق كلر. هون نحكي له بلو. ممتاز. هيك صار أنت هسه عندك الهوم هي الأكتف اللي أنت مختارها. كمان بدي أضيف اللي هي البوكس شادو، متذكرينها أخذناها في الفندمنتال. خليني أذكرك فيها عشان تشوفها بشكل أوضح. بدي أجي هون تحت النافيجيشن يس الكونتينر مين، وأحكي له مارجن توب. مارجن توب بدي أحكي له من فوق 20 بكسل. ممتاز عشان يشوفها بشكل أوضح. وراح أجي هون على الهيدر أحكي له شادو، أو خلينا نحكي بوكس شادو. عندنا أول إشي الإكس 1 بكسل، الواي 1 بكسل، وفي عندك هون البلور كمان 1 بكسل، وآخر إشي عندنا السبريت خليها برضو 1. سيف ونعطي اللون مثلا كري. أكيد انتبهت أنت هسا على إيش؟ على البوكس شادو. بدي أعمل رايت كليك وانسبكت، وأجي أختار هون الهيدر، وأجي على الخيارات بصير أسوي الشكل اللي بدي إياه. مش هيك أفضل؟ مرة ثانية أجي على الخيارات من هون مثلا ننزلها شوي لتحت. لون الجري مش كثير حلو، هسه بنغيره بس هيك ألطف. تمام. البلور هيك أحلى بكثير. سبريد الانتشار فيش داعي للانتشار، خليها 0. هذا اللي بدنا إياه. واللون كمان صار ألطف لما عملنا البلور. هاي القيم اللي بدي إياها بنسخها زي ما هي كوبي، باجي أضيفها هون. هي بس كانت مراجعة للمواضيع اللي أخذناها سابقا. طبعا أكيد هسه المارجن توب كانت 20 بكسل كثير، ممكن مثلا أحكي 5 بكسل هيك ألطف. برضو كده انتبهت إنه اللوجو كثير مقرب صح؟ لازم نبعده شوي. باجي هسه على اللوجو نيم بحكي له مارجن ليفت 3 بكسل. سيف. ممتاز، ممكن نخليها 5 بكسل. نوحد القيم 100%. أتمنى تكون الفكرة لحد الآن واضحة. وهسه راح ننتقل لآخر جزء عندنا إياه في المشروع، وهو إيش؟ المين. أول خطوة راح نسويها نبني الصورة، بعدين نبني المعلومات. هدول كثير كثير سهلات، تعال نطبقهم مع بعض. راح أجي أول إشي على الإندكس، وأجي هون على السكشن اللي فيها الإيمج بروفايل. سكشن إيمج بروفايل، بدل كلمة إيمج بضيف الصورة. عندك هون إيمج سورس، إيمجز. مين هاي الإيمجز؟ هي في فولدر اسمه إيمجز. في عندك هون CSS، الجيت هاب، HTML، ومحمد. تمام. وإذا الصورة ما ظهرت أعطيني محمد السيد. الصورة أخذت الحجم كبير، أنا مش حاكي لا width ولا height. هسه راح نحلها في الستايل. نيجي هسه هون على الإيمج بروفايل. أنا هسه جوا المين كونتينر، المين نفسها إيمج بروفايل. هي ماخذة الهايت 100% والويدث 40%. باجي بحكي له هون بقول له شفت الإيمج بروفايل في جواتها إيمج. هاي الإيمج الويدث 100%. شو قصدي في 100%؟ يعني تاخذ ال 40% كاملة. والهايت 100%، هي تاخذ كمان الطول الكامل. شو قصدي أنا هون إنه الهايت تاخذ 100%؟
إنها تأخذ طول الإيمج بروفايل. طب سؤال، هسا قديش طول الميل؟ 150، فهي 100% معناتها 150. هنكبرها شوي، خليها 250، هيك أفضل. طبعا إحنا خلال هذا الكورس ما بركز كثير أنا على التصاميم البيرفكت، يعني بس بركز إنه نتعلم الخصائص ونراجعهم أكثر من مرة. حيكون في عندنا قوائم كثيرة نشرح فيها تطبيقات كثيرة، ويكون موضوعنا بشكل احترافي أكثر. لكن خلال الدورة اللي إحنا هسه فيها بهمني بس أركز على الخصائص، بتكون فاهمهم 100%. بدنا ننتقل هسه لموضوع الانفو. هيك خلصنا إحنا الصورة. أول إشي بدي أروح على إندكس، وداخل الانفو بروفايل بشطب الانفو، بعمل كنترول في، ضفت هون السوفت وير انجينيرنج، التيم ليد فرونت اند، وعندنا هون ان اوردر ليست، HTML CSS وجافا سكريبت. عندك هون الكلاس داش. ايش يعني داش؟ هي كانت الشحطات، يعني بدل الدوائر راح نحط ايش؟ شحطة. تعال نعطي اول اشي الستايل الخاص فيها. راح ارجع مباشرة على الستايل، اجي هون وين الايمج بروفايل؟ هيها. مبدئيا بدي اعطيها بادنج من كل الجهات 10 بكسل، هنا كثير ملزقة. بالضبط، هيك ممتاز. الشغلة الثانية، تيم ليد هي باراجراف، بدي أعطيها مارجن من فوق. باجي هون شو بحكي له؟ انفو بروفايل، في باراجراف بداخلها، هاي الباراجراف مارجن توب 4 بكسل. هيك صار أحسن المساحة، صح؟ من هون صارت 4 بكسل. هسا راح آجي على الان اوردر ليست. ان اوردر ليست اللي هي الداش، الكلاس قلنا عنها داش. شو راح أسوي فيها مبدئيا؟ راح أحكي له مارجن توب 10 بكسل، يعني ان اوردر ليست اتبعد عن التيم ليد 10 بكسل. بعد هيك شفتوا الدوائر، راح اشيلهم. كيف؟ ليست ستايل تايب، هون بحكي له none. هي راحت الدوائر. ممتاز. هسه بدي اضيف بادنج بين كل HTML و CSS والجافا سكريبت. الموضوع برضو سهل. ان اوردر ليست داش، بعدين بحكي له list item، وبحكي له هون بادنج من كل الجهات، سوري، بادئ من كل الجهات 5 بكسل. ليه أعطاني ايرور؟ لأني أنا مش حاط هون نقطتين رئيسية. ممتاز. هاي ال HTML وال CSS والجافا سكريبت. كمان بدي أضيف هسه الشحطات. كيف بدي أضيف الشحطات؟ الموضوع جدا برضو بسيط. ان اوردر ليست دوت داش، بحكي له شفت الليست ايتم، هون راح استخدم السودو إليمنت اللي هي before. بدي أضيف قبل أي list item، يعني قبل ال HTML قبل ال CSS قبل الجافا سكريبت، بدي أكتب هنا content. بدي أستخدم الانترفيس CSS، متذكرين شرحناها قبل هيك. خلينا نحكي هنا باك سلاش، بعد هيك 002 دي. إيش معناتها؟ معناتها الشحطة. طيب بدي أعمل سبيس باك سلاش 0020، وهي ترمز إلى السبيس. طيب شرحناها بشكل مفصل لما طبقناها في الفندمنتال. وهيك بنكون خلصنا الانفو الخاص في البروفايل. بس باجي هون على الكلر وبحكي له ترانس بيرنت شفاف، في لون اورنج. الاورنج هو اتوقع الاورنج، هيو ترانسبيرنت، والجرين نفس الاشي. ممتاز. هيك صار ارتب واوضح. وهيك بيضل عندنا اخر اشي هي السايت. اول اشي عندي انا هون، حتنتبه انه في عندي انا هون الصورة وجنبها الاسم الكورس وستارت كورس جيت هاب، يعني بتكبس عليه، هي عبارة عن لينك تفتح لك الدورة. تمام؟ ال HTML وال CSS. طبعا هسه انا راح اخذ نفس الكود اللي كتبناه بالفلوت. احنا عملنا ان اوردر ليست، خلينا هاي عبارة عن ليست ايتم، وهاي عبارة عن ليست ايتم، والسي اس اس برضه ليست ايتم. خليني اوريك كيف. راح اجي على الاندكس، وين الاسايت؟ هيا هون. نعمل كنترول في واشرح لك اياها شوي شوي. خليك معي. مبدئيا بدي اسوي شوية كومنت، نحكي انه هاي مثلا هيدر، وهاي حتكون اللي هي المين.
وهون راح يكون عندنا السايد. جميل. داخل السايد عملت لك ان اوردر ليست واعطيتها كلاس سميته كورس. اول دوره هي الجيت هاب، في إلها صوره. طبعا شو كاتب انا هون؟ ايمج، هي حتكون ايمجز. اكيد الصوره حتكون كبيره لانه مش معطين لا ويدث ولا إشي. راح نعطيها الويدث وين؟ في الستايل. ما علينا هسه. سكشن كلاس انفو كلاس، يعني عملت سكشن انا. داخل السكشن عندك H4 وعندك لينك هيدر 4 وعندك هنا لينك. ليه أعطيتهم سيكشن؟ خليني أذكرك إنه كانت اسم الكورس ولينك الكورس كانوا على يمين الصورة. فأنا عشان أتحكم في الثنتين بسرعة خليتهم داخل إيش؟ داخل سيكشن. وأعطيته إيش؟ كلاس اسمه انفو كورس. وبيتكرروا الكورسات تحت بعض. هاي images وهاي كمان images. عندك ال HTML وال CSS. أول إشي راح أسويه، خليني بس أكبر لك البراوزر، أسكر لك الإكسبلور، وأروح على الستايل. هاي السايد. هون خلينا نكتب مثلا السايد. الهايت حكينا 250 بكسل. أول إشي راح أبلش فيه هو an order list course. هون بدنا نحكي له أي image بداخلك خليها مثلا الويدث إلها قديش؟ 50 بكسل. ممتاز، هيك إحنا أمورنا تمام. وكمان فوقيها بدي أحكي له an order list course أي list item. خلي الليست ستايل له تايب null، يعني شيل الدوائر. ممتاز. ليه ما اشتغلت؟ لأنه أنا عامل هون سبيس. سيف. هسه اشتغلت. كمان بدي أخلي مارجن بتوم، يعني كل ليست ايتم بيكون مارجن بتوم إلها من تحت 10 بكسل. كيف يعني؟ أكيد هسه انتبهت إنه هاي ليست ايتم، من هون صار عندك 10 بكسل، من هون كمان صار عندك 10 بكسل. ممتاز. هسه شو تسوي؟ بقول له كل ليست ايتم هي راح تكون عبارة عن فليكس ديسبلاي. فيش احلى من هيك. الناس اللي اخذوا معي الفلوت وطبقوا معنا الفلوت، انت متذكر كيف كنا نسويها؟ ليفت الصوره، رايت لمين؟ للسكشن اللي اسمه انفو كورس، واعمل كلير باث عشان ينزلوا تحت بعض. متذكر العذاب اللي كنا فيه؟ بس قلت له اي ليست هي عباره عن رو، لانه اصلا الفليكس الديفولت له رو. فصار انت هسه عندك هون الصوره، وعلى اليمين شو في عندك؟ السكشن. ولا في اسهل من هيك. هسه راح اجي على الانفو كورس، هو السكشن اللي فيه اسم الكورس واللينك. وراح احكي له هون بدي بادنج 10 بكسل من فوق وتحت، و5 بكسل من الليفت والرايت. هيك صارت احسن بكثير، صح؟ 10 من فوق، 10 من تحت، 5 من اليسار، و5 من اليمين. اللون الاورنج ريد خليها شفاف. هيك احسن. تمام. شو صفى هسه عندنا؟ صفى عندنا بس نغير اللينكات، البيهيفير الخاص فيها. فراح احكي له انه داخل كل انفو كورس في عندك لينك. هذا اللينك بدنا نخلي دائما اللون يكون له بلو. بعد هيك كمان بدنا نعمل هوفر على مين؟ على الدوت انفو كورس. عندك اللينك بدنا نعمل هوفر اللي هي السودو كلاس. بحاول دائما احكي لك المصطلحات عشان ما تنساهاش. في كلر، بدنا نخلي الكلر جرين. بعد هيك بدنا نحكي له التكست ديكوريشن عشان نشيل ايش؟ الخط. نحكي له none، يعني اول ما توقف عليها الخط بينشال. طيب جميل. اخر اشي كمان بدي اكتب لك اياه الفونت سايز، خليها 20 بكسل. ممتاز. يعني الخط بيكبر او متوقف عليه. هيك بنكون احنا خلصنا
مشروعنا. طبعا إحنا هيك ما خلصنا، رح يكون في عندنا محاضرة أخيرة هنراجع فيها كل الخصائص باستخدام لعبة نتسلى ونراجع فيها كل الأفكار عشان أتأكد إنك أنت فهمت فكرة الريفلكس 100%. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.